السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غنشوفو مادة الالغوريتميك ديال اسكات. نشوفو لانتروديكسيون في هذه الحصة وشوية على لي فاريابل ونحاولو نخدمو شي تمارين ونفهمو اكثر. L'algorithmique est l'ensemble des règles et des techniques permettant de définir et de concevoir des algorithmes. الالغوريتميك هي مجموعة من القواعد والتكتيكات اللي كتسمح لينا انو نعرفو ونصايبو واحد الالغوريتم. باش نحاولوا نفسروا هاد الالغوريثم اكثر غندوزو الورقه البيضاء وغادي نبداو من الاساس اللي جات عليه هاد الالغوريثم. اول حاجه كنعرفوا انه كاينه واحد لغه ديال الاله لا لونغ دو ماشين اللي فيها الزيرو والواحد. من قبل باش نقدر ندوي مع الاله كان خاصني ندوي معها عن طريق الزيرو والواحد، بمعنى فيما بغي نعطيها شي اوامر ولا ندوي معها باش تحل ليا شي مشكل كنقوم بكتابة غير الأصفار والوحدات، مثلا 0 0 1 0 0 1 0 0. هاد 8 أرقام يقدروا يكونوا كيعنيو شي أمر في اللغة ديال الآلة. هاد الطريقة هادي في الكتابة صعيبة، حاولوا أنهم يبسطوها. باش يبسطوها داروا اللغة ديال البرمجة، لا لونغ دو بروغراماسيون اللي هي لغة ديال الحاسوب، لا لونغ كومبريهنسيبل باغ لي زورديناتور. ومنها وعن طريق واحد الآلة كيتم تحويل هاد لا لونغ دو بروغراماسيون لا لونغ دو ماشين. باش تحاول انك تكتب لا لونغ دو بروغراماسيون خاصك ضروري تكون فاهم وعارف الالغوريتميك. الالغوريتميك هو واحد بسودو كود، بمعنى هو ماشي كود حقيقي بحال لا لونغ دو بروغراماسيون اللغه ديال البرمجه. هو قبل من اللغه ديال البرمجه كيكون قريب من اللغه ديال الانسان، وهي اول ايطاب خاصك دوز منها باش تعرف تكتب لغه ديال البرمجه. كاينه هنايا الالغوريثم، كتكون هنا الالغوريثم، يعني اول ايطاب كتكون الالغوريثم. من بعد هذا الالغوريثم كيتكتب واحد لو بلون اللي هو لوجيك، حنا غنشوفوا الشرح ديالو. اون فوا كتمكن من الالغوريثم كتقدر انك تكتب لغه البرمجه. البرمجه بزاف منهم سي شارب، جافا سكريبت، بايثون اللي هي لغه سهله. مباشره ما كيكتب لغه البرمجه كيدوز من واحد الاله محمل فيها واحد البرنامج خاص بترجمه لغه البرمجه الى لغه الاله، بمعنى كيترجم لك الكتابه اللي كاين هنا الى اصفار ووحدات تقدر تتكلم من خلالها مع الاله. ماشي اي اوامر تقدر تعطيها ليه، خاص يكون تكون في واحد لي سويت فيني دانستركسيون، واحد السلسله منتهيه ديال الاوامر اللي كتكون مضبوطه ومحكمه ومفهومه. لا لونغ كومبريهنسيبل باغ لي زورديناتور باش تكون كومبريهنسيبل باغ لي ماشين. انتقلوا نكملوا الشرح. En informatique, un algorithme est une sorte de plan composé d'une suite d'instructions، بمعنى هي واحد السلسلة ديال الأوامر المنتهية écrite selon un format adapté au langage compréhensible par les ordinateurs. بمعنى خاص تكون واحد اللوجيك في الكتابة ديال هاد الالغوريتميك، حيث انطلاقا من هاد الالغوريتميك إلا كان لوجيك غتكون عندك لونغ دو بروغراماسيون اللي كيفهمها الحاسوب لوجيك. دونك destiné à la résolution d'un problème donné. problème donné هو l'exercice اللي غيعطيه لك الأستاذ نهار الامتحان. pour que ce plan algorithmique soit transformé aux un programme qui s'exécute sur un ordinateur. Il suffit de réécrire ces instructions en un langage compréhensible par l'ordinateur qui est un langage C Basic Fortran. يعني يكفي انك تعاود تكتب هاد الالغوريثميك الى لغه البرمجه. بالطبع كيف ما عاودنا قلنا الا كانت هذه لوجيك فلغه البرمجه هي غتكون لوجيك. De ce point de vue,
L'algorithmique est une première étape nécessaire à la compréhension de la logique de communication avec les ordinateurs كيف ما قلنا هي première étape par le biais des langages de programmation بمعنى كدوي مع الآلة واني عن طريق كيف ما قلنا واحد لونغاج دو بروغراماسيون اللي كتكون هنا ولا منهم بزاف كيف مثلا لونغاج سي لونغاج سي بلاس سي شارب بايثون جافا سكريبت et parfois même via les logiciels. Un algorithme peut s'écrire indépendamment de tout langage de programmation mais doit respecter la logique d'écriture des programmes utilisés par l'essentiel des langages de programmation. بمعنى الالغوريثم هو مفرق على لا لونغ دو بروغراماسيون بمعنى الطريقه ديالو كتكون مختلفه على الطريقه ديال الكتابه ديال لا لونغ دو بروغراماسيون ولكن ورغم ذلك خاصو يحترم واحد الايطاب وواحد اللوجيك في الكتابه. De ce fait, dans le présent cours, nos algorithmes seront écrits à l'aide d'un pseudo-langage ou pseudo-code. بمعنى هو واحد الكود اللي غير حقيقي غير مفهوم بالنسبه للآلة ولكن مفهوم لي انا باش نقدر من بعد نحولو لغه الآلة عن طريق تحويله للغه ديال البرمجه. proche des langages de programmation classiques. هذه فهمناها. غندوزو دابا لي فاريابل. لي فاريابل كيفاش كيكونوا في الالغوريثميك. ناخذ مثلا واحد الفاريابل اللي هو x. هاد الفاريابل يقدر عندو بلاصه وحده. هاد الفاريابل حسب ديكلاراسيون حنا غادي ندوزو ليها. المهم الفاريابل يقدر ياخذ ان سول فالور مثلا جوج ما يقدرش ياخذ ثلاثه ولا جوج ديال الفالورات يقدر ياخذ فالور وحده قيمه وحده وتقدر ديك القيمه تبدل. باغ اكزومبل